اهلا وسهلا الحباب، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين، تنتمنى يكون كلشي بخير وعلى خير. وانا بديتكم بهاد لا فيديو بهاد الطريقه هادي. حنايا غاديين دابايا غنرجع باش نمشي عند مالي الدار. دابا صافي غنخرج من الخميسات. ما قبل ما نخرج من الخميسات ندوزو السوق. لا لقيت ما يتصور غنصور لكم، ولا قديت نصور مع نتوما عارفين السوق تيكون عامر، ما يمكنلكش تصور وتشد الناس وداك الشيء. لا قدرت نصور غنصور شي حاجه نبارطاجيها معكم وانتوما معايا. وحنا من هنا غنمشيو من السوق غنمشيو لواحد البلاصه سميتها كنزره، ونساليكم فيها حتى هي شويه غزاله، وخليكم معايا. هانتوما البنات، هذا هو السوق ديالنا ديال الخميس ايتيادين. ياك خميس ايتيادين حنا غادا، الناس عامرين. هي الدخله هي الدخله ديال السوق. شد على الرجل وزي شوف هات يلا نمشيو. زوينين. شحال دايرين لهم هنا؟ شحال هنايا؟ شي جمال اجي هنايا وزية. شوفي هو كوزي. شوف الكوكوات شوفي هاد الكاوكاو ياك زوين هذا. زوين والله الا زوين. لا رصاصة بلاتي انا ناخذ كريم. شحال كيدير؟ ما نعرف، صوري. وانتم البنات، هذا هو السوق ديالنا. ما بغيتش نشد الناس من وجههم، شد على تحت. هداك راهي السوق عامر. وهنا البنات كما كتشوفوا معايا جينا السوق، دخلنا دغيا وخرجنا عامر بزاف، وما تقديش تهزي التليفون وتصوري، ما تقدريش تبيني الناس وجوهاتهم هنايا ولا شي حاجه، ما كاينش اللي تيبغي. ومن الاحسن تخاطينا اي واحد المشاكل ولا شي حاجه، ما صافي درنا دغيا وخرجنا بحالنا وضربنا الدويره. انايا واحد حاط الماء تيبيحو. وهذا هو السوق ديال الخميس ايتيادين، واخا ما صورناش بزاف، مره اخرى ان شاء الله. هنا البنات صافي مشينا دابايا غنمشيو غندوزو لواحد البلاصه تيقولها كنزره او السد. غنمشيو نتساراو شويه تما، تيجيو الناس في الويكاند ديالهم تيجيو يتساراو تما، تيطيبوا الغدا مع البلاصه زوينه غزاله. نتوما تشوفوها معايا ان شاء الله. ما نوصلوا دابا حنا شاده الطريق ونتساراو شويه، عاد نمشيو ان شاء الله للدار ونخليكم مع هاد الطبيعه وفرجه ممتعه. ونتمنى هاد الفيديوهات اللي تندير معكم هاد الايام ينالوا اعجابكم وساريتكم شويه في الباديه. خرجنا من الروتين ديال المدينه وداك الشيء، خرجنا شويه للطبيعه. وهنا نخليكم على فيديو حتى الاخر ان شاء الله، حتى نوصلوا ان شاء الله لكنزره وانا معكم.
وصلنا. الناس الدنيا عامرة هنايا. ها هما. ايه ضروري. الناس طيبة، طوايج الناس هنايا، الدنيا عامرة تبارك الله. اليوم عاد العطلة كلشي تيجي لهنايا. وهذا هي البحيرة هنايا، ها هي. بلاتي خنشد. شوفوا تبارك الله الماء كي داير هنايا. غزال هاد البلاصة سميتها قزرة. بلاتي شوفوا البنات، الدنيا عامرة والناس تيشطحوا لهي، كلها جبال غزالة. تبارك الله الماء. تبارك الله الماء غزال. دايره بحيرة كاملة هنايا كحال هكا. ها انتوما دوك الجبال ها همايا. ها انتوما البنات الماء. كما كتشوفوا معايا البنات، هادو الفلوكات اللي بغا يدخل لي يتسارى ولا شي حاجه تيركبوا فيهم تيدخلوا. ها هما، راه هو الاخر داخل. وهذا حنا معنا الدراري الصغار ما نقدروش نزعموا نركبوا فيهم. ها هو هي. وهنا البنات كما كتشوفوا معنا صافي ماشيين بحالنا. درنا شويه سالينا تغدينا وصافي حنا غاديين نمشيو بحالنا. البلاصه كلها جبال، كلها بحال هكايا، شجر، ربيع،
الدنيا غزاله. ونتمنى هاد لا فيديو نتمنىكم تكونوا فوجتوا معنا شويه. وهنا وصلنا لنهايه لا فيديو. مع السلامه الى فيديو اخر ان شاء الله.